مساء الخير أحبائي وأعزائي قناتكم الملكة والأمين. في أول الأمر أقول مسائي لكل إخواتي مسيحيين ومسلمين، وبوجه رسالة وبقول كل سنة وكلنا طيبين. كلنا داخلين على أعياد عيد القيامة المجيد وعيد الفطر المبارك بالنسبة لإخواتنا المسلمين. الرسالة دي أنا بوجهها للقمص زكريا بطرس، أبونا زكريا بطرس. أنا كشخص مسيحي، أنا امبارح سمعت ليك برنامج، وأنا كإنسان مسيحي استفزيت. أبي المحترم الموقر، حضرتك أنت معتقل. يعني إيه أنت معتقل؟ أنت في عالم آخر. امبارح سمعت ليك برنامج وأنت بتهين إخواتنا المسلمين وبتهين شخص نبيهم الكريم. لا يصح مهما كان. إن كنت حضرتك أو قداستك أو قدسك ترغب في التبشير بالمسيحية، بشر كما يجب، ولكن بدون إيذاء وتجريح في مشاعر إخواتنا المسلمين. أما أنا كشخص مسيحي لما سمعت البرنامج بتاعك وفي تجريح وإهانات، تخيل حضرتك لما بيجي إنسان شخص وبيتكلم يقول لك عن يسوع الضعيف، يسوع الجبان، يسوع اللي بيتوغض يعني تجريح في السيد المسيح. أنا مش هعرف تتجرح وبيحصل. وطبعا السيد المسيح اتهان واتجرح كتير على الصليب، ومع ذلك قال اغفر لهم يا أبتاه لأنهم لا يعلمون وماذا يفعلون. ما يعرفوش ايه هم اللي بيعملوه. لكن أنا لست المسيح، وقداستك انت في عالم تاني وبعيد كل البعد. راعي مشاعر اخواتنا المسلمين. احنا بقالنا آلاف السنين في ود، في اندماج، دخلنا في حروب مع بعض. الدم لما سال ما بقناش عارفين ده لا دم مسيحي ولا دم مسلم. مش معنى ان في ناس ضعفاء والجهل واكلهم والدنيا واخداهم وعدم فهمهم، ده شيء لا يخصنا ابدا. مفيش حاجة تخصنا ابدا ان احنا نجرح في بعضنا. نجرح في بعضنا ان انا اسيء الى رسول الاسلام. لا يصح لك ان تسيء. ان كنت تريد ان تبشر، بشر بانجيلك المقدس. قول ووضح الايات، مش بتجريح المشاعر الاخرين او اجرح في كتابهم. السيد المسيح لما جه واتكلم عن اليهود قال جئت لا لأنقذ بل لأكمل. ما نقضش الانجيل، بل قال لا تقل العين بالعين والسن بالسن، بل من لطمك على خدك الايمن حول له الايسر. بيكمل. كان في العهد القديم في غلاظة قلوب، في كذا قال لك من لطمك على خدك الايمن حول له الايسر. عزيزي قداسة يعني قدسك الشخصية المحترمة، لا يجب ان تهين اخواتنا، لا يجب ان تجرح مشاعرهم، لا يجب ان تصفق. ان كان هناك شخص عابر وتحول من دين مختلف الى دين المسيحية، لا يجب ان نصفق. السيد المسيح وتلاميذه كانوا يبشرون بالكلمة. بطرس وبولس لما اتضربوا على وشوشهم واتحبسوا، فيعني السيد المسيح نفسه لما اتضرب قال له لماذا لطمتني؟ ما اهنهوش، قال له ليه تضربني؟ ايه اللي انا عملته غلط؟ ارجوك. المسيحية ابدا لا داعي ولا تطلب ان تؤذي مشاعر الاخرين. المسيحية لا تطلب ابدا ان المسيح ان احد او شخص اخر يدافع عنه ابدا واطلاقا. كل دين وليه دنيته. اليهوديين ما زالوا لا يعترفوا بأن السيد المسيح
هو الإله أو رب المجد، وكذلك الإسلام، وكذلك المسيحية لا تؤمن برسول الإسلام وتؤمن باليهودية. ليس من حق أحد أن يحجر على أحد، كل واحد وليه دينه. مش معنى كده إن احنا لا نؤمن بكتاب الإسلام إن احنا نجرح في مشاعرهم أو نهينهم إطلاقا. دول إخواتنا. ولا تنسى قدسك إن احنا لينا أب واحد وأم واحدة، يعني إخوات. لينا أب اسمه آدم وأم اسمها حواء، وكلنا هنفضل إخوات إلى مدى الدهر. الله هو العالم، الله هو اللي سامح إن يكون في جميع الأديان مختلفة. ما هوش الدين المسيحي ولا الدين الإسلامي ولا الدين اليهودي هو الدين اللي سائد، لا، في أديان أخرى. ما زالت هناك أشخاص أو بلاد تعبد البقر وتعبد النجوم وتعبد الشمس وتعبد يعني خيالات. لابد وعليك أن تبشر بدينك بسلام وبعفاف وبروح وبقداسة. لا طب قدسك دلوقتي، ما انت يعني ليه ما بتتكلمش على الهندوز ولا الناس اللي بتعبد الشمس ولا الناس اللي بتعبد القمر؟ ليه مركز على اخواتنا المسلمين؟ لا يجب عليك يا قدسك، لا يجب عليك قداستك انك تهين وتجرح في اخواتنا المسلمين ابدا. بكرر مرة واثنين وثلاثة، قدسك معتقل. نعم معتقل، انت قافل على نفسك، معتقل جوه نفسك، وانت لا تعلم ان كلامك ده ممكن يعمل فتنة طائفية في مصر العزيزة. ولولا وجود الرئيس عبد الفتاح السيسي، الشخص الرئيس الحكيم الذي يدرك كل شيء، لكانت مصر مذبحة بسبب كلامك وإساءتك لإخواتنا المسلمين وإساءتك لرسول الإسلام. لا وألف لا. كلنا كمسيحيين وكأقباط مصر بنقول لك لا، ما ينفعش إنك تهين. مش عشان الإعلام مديك حرية كاملة إنك تقعد تسقف وإنك تجرح وإنك تهين أبدا. أرجوك راعي عدم إيذاء مشاعر إخواتنا المسلمين، وهم في شهر صوم، شهر بيتعبدوا لله. أرجوك. وإحنا كمان عندنا أصوام مقدسة وداخلين على أعياد وداخلين على يعني مناسبات أسبوع الآلام. ما تجرحش بحد، عشان كفاية اللي حصل من شخص مجهول أو شبه مجنون طعن أب كاهن في رقبته. مش بتاعتك، الله هو الديان العادل. أحبائي وأعزائي، أشكركم لاستماعكم الفيديو ومنتظر تعليقاتكم ولايكاتكم الجميلة. وأريد وأرغب في الأشخاص اللي ما بيؤمنوش. طيب السيد المسيح لما قال سؤال اغفر لهم يا أبتاه لأنهم لا يعلمون ماذا يفعلون، طب إيه هو السيد المسيح هو الإله بيطلب من إله تاني ازاي؟ أنا ده سؤالي أنا كمسيحي، لكن منتظر تعليقاتكم وتقولوا لي هو بيقول اغفر لهم يا أبتاه لأنهم لا يعلمون ماذا يفعلون، بيطلب من ربنا وقال إلهي لا لماذا تركتني؟ طب بيطلب من إلهه وهو إله. أنا منتظر تعليقاتكم وهجاوبكم في المرات القادمة، ومنتظر منكم أحلى كلام بدون إساءة بدون إهانة بدون ما احنا نجرح بعض. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ومنتظر تعليقاتكم ولايكاتكم، وأرجو الاشتراك في القناة، قناة الملكة